Foundation جوتشي تعال نجربه مع بعض. سعره مش كثير over، 300، بس كمان غالي. مكياج جوتشي بشكل عام في كثير اشياء بحبها، بس كثير طلبتوا اني اجرب ال foundation. تعالوا اعطيكم رايي. رح ابلش ب primer جديد، هذا ال Iconic London Under Glow Blurring Primer. المفروض يعمل blurring للوجه وكمان يعطي glow. طبعا ال dropper بيشتغلش. Wow، ملمسه كثير حلو، بتحسوه smoothing من ناحية لمس، اما مش عن جد مثلا خفالي مسامات او اشي، بس ال glow بهبل. ننتقل ل foundation جوتشي. اولا بما اني دافعه 300 على الاسم وعلى العلبه، فكنت بفضل انه العلبه تكون كلها قزاز مش بلاستيك. هون قزاز بس هون بلاستيك. مكتوب عليه 24 hour wear، يعني ثابت ل 24 ساعه. Breathable foundation، يعني بخنقش الوجه. و luminous matte finish، يعني هو مش matte على الاخر، فيه كمان لمعه. We'll see. رح ابلش احطه على ايدي. قوامه كثير سائل. طبعا مش راح اختار لوني كالعاده. Okay، بعرف انه مبين على الكاميرا انه full cover، بس هو مش تغطية كاملة، تغطية متوسطة. من ناحية ال finish تاعه على الوجه مش matte على الاخر، يعني مش بدون لمعة على الاخر، بالضبط مثل ما كاتبين luminous matte. بكمل كل المكياج وبرجع لكم. خلصت المكياج واجيت. Wow، اول مرة بستعمل foundation من ماركة كثير غالية وعن جد wow، وجهي على الطبيعة flawless زي الفلتر. أنا انكم تكونوا شايفين في الكاميرا كمان قديشه flawless. ال foundation بهبل، بنصح فيه من كل قلبي.